السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جينا نتكلمو على الزليج، قالك الزليج ديال المغرب وحاوزو زوج مزيين بكري على جال المهم. أنا أطالب الجماهير الجزائرية يلبسوا هذا الإعلام، يلبسوا هذا التريكو ويفضحوا المغرب. قالك الزليج تاعنا، الزليج تاعنا والكسكس تاعنا والآخر تاعنا والقفطان تاعنا، كلش تاعكم، كلش تاعكم، حتى تاعكم. أو تو وليتو صغار وقيله، كلش ولا تاعكم يعني، كلش ولا تاعكم. bébé صغير، côté amour، côté شاطور. إذا نطالب الجزائريين يلبسوا هذا التريكو ويتفرجوا مباراة بوركينا فاسو، وشكرا. و مروكي، bye bye.